أي وينكم مي؟ استغفر الله العظيم يا ربي، استغفر الله العظيم. فهمت هذا معناتها سيت ان ميساج للماري الين. ماري الين هذه مرت فرحاني تعيش في سويسرا، فهمت ماري الين؟ شير ماري الين، جو فو دوموند du fond de mon cœur de pardonner monsieur Farhani pour ce qu'il a fait. Manette, je vous demande de le pardonner et ne pas le suivre en justice, je vous en supplie. C'est toute la Tunisie qui assume son erreur, parce qu'on a manqué un peu d'éducation à ce niveau-là. Samahni, si je vous en supplie, pardonnez-le. هذا فرحاني، أنا مفسي فرحاني، أنا حاولت كلمت ماري الين. هذا فرحاني شك في الكلب اللي معناتها يعني في حاجات ماهمش باين مع مرته، فهمت؟ ديما حط في زمزومته بين ساقيها وكل شيء. قلت له سي فرحاني متأكد؟ قال لي أنا متأكد 200%. فهمت؟ قال لي مانيش درويش. هز الفيترينير وهز الكلب. الفيترينير قالوا ما نجمش نخزيه انا، خاطر مش باسمك الكلب، الكرني باسم المراد شنو هو. مش اي واحد يجيب كلب نعمل له عمليه ولا حاجه، لازم مولات، فهمت؟ تجي صح، فهمت؟ ارجع. قال لي كلبي يكحل الزبي كل يوم كي نخرج. قال ماذا بيا نيكو بشفار شلق، يحط في زمزمته بين ساقيها وياخو، فهمت؟ يتمحمس عليها وكذا، ساعة مرات يدخل تحت لعبانه وزبي. قال لي روحت من الخدمه لقيت حاجه سافا با، فهمت ولا؟ قلت له اش تعمل؟ معناتها حاجه مخربشه شويه في دارها وكل شيء، فهمت ولا؟ قاعد نلعب انا، ما جو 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 مديفول افيك لو شيان، مي تو مالاد تمشيش. قالت له قال لي نو نو مو سي با مالاد بوكو سي ما نو. قال لي مشكيت كيما كاش حل، مشاهدت له دوا فارما شرا غاتيسيد وزبي، وصحى في الفارماسي وزبي من اللي جابوا له الغاتيسيد وترشناه في شكالي، فهمت؟ قال لي شيغي شيغي يبكي زبي. قالت له بو كاسكي يا مون، دودي مور دودي مور دودي مور، سي توا كي لا توي، جون ايتي سور جون ايتي سور. تنكت، فهمت؟ طولوا البوليسية وفرحاني توا في مشكلة، فهمت ولا؟ ما نظنش كان جات للحبسة، ما لكني قالت جو نو بلو تو فواغ، جو نو بلو تو فواغ،